السلام عليكم المتتبعين ديال قناة بغيت نخدم. في هاد الفيديو ان شاء الله غنطرقوا لواحد لو سيكتور داكتيفيتي اللي تا هو كيركروتي بزاف واللي يمكن لكم تدخلوا ليه، اللي هو لو سيكتور بونكار. في هاد الفيديو غنحاولوا ما امكن نشوفوا بعدا شنو اللي يخليكم تقولوا انه لو سيكتور بونكار هو لو سيكتور اللي مديور ليكم. غنحاولوا نهضروا على لو سيكتور بونكار في المغرب، نحاولوا ندويو على كيفاش يمكن لك تخدم فيه، c'est-à-dire comment vous pouvez c'est-à-dire envoyer vos CV et quels sont les canaux par lesquels recrutent c'est-à-dire les banques. غندويو على لو سالير والمسائل ديالو كامله، وغندويو اون فان دو كونت سور سيغتان كونساي. خصكم تعرفوا في الاول ديال الفيديو انه لي بروسيدور في لي بانك كيتبدلوا كل شهر، يعني ميمكنلكش تلقى طريقه واحده باش كيركروتيو كاع لي بانك كيف ما تلقى نفس البنك عندها نفس الطريقه كتركروتي بها من هذه 7 سنين، يعني داكشي كيتبدل. سي ان دومين كي فريمون تري فليكسيبل. دوكو في هذا الفيديو غنقول لكم داكشي اللي كاين دابا، ولكن الا سمعتي هذا الفيديو من بعد ولقيتي شي حوايج اللي ما بقاوش سي تو افي نورمال. لو مارشي طرافاي ني با ان مارشي ستاتيك، خاص الواحد يكون ديما فيه ستادير اجور ويكون ديما كيقلب على لي ميز اجور بيان سور. برومييرمون السؤال اللي خاص الواحد يطرحو على راسو هو علاش انت باغي تخدم في بنكه؟ واش غير حيت كتصيفط السيفي للمغرب كامل وصافي ومن بين الناس اللي كتصيفط ليهم هما البنكات؟ واش غير حيت بانوا ليك الناس اللي في البنكه لابسين الكلاس محسنين وجههم وكيبانوا لك شويه مزيانين في ليطا ديالهم؟ واش حيت البنكه كتبان لك واحد الخدمه اللي صعيب دماغي كيفهمها دوكو كتقول واو استعداد الناس اللي خدامين فيها راه قراو شي قرايه اللي ما قاريهاش انا، ولا عندهم شي ديبلوم اللي ما عنديش انا؟ واش سي جوست بور ليماج باش يقولوا لك خدام في بنكه؟ بون الا كانت شي حاجه من هاد الحوايج هادو عمرك ما غتخدم في بنكه، وحتى الا خدمتي ما غتطولش، حيت البنكه واحد لو سيكتور تري تكنيك فيه بزاف ديال لو ستريس تري بارتيكولير. الا ما كنتيش داخلو عن حب ولا كنتي كتقول انا عارف شنو هي البنكه وعارف زعما ستادير شنو كاين وسط البنكه وهذا الشيء علاش انا باغي نمشي ليها، صعيب باش انك تنجح في بنكه. الا سولتك انت اللي باغي تخدم في بنكه واش بعدا عارف اصلا ليستوار باش تكري هاد البنكه، نقدر نقول لكم 3 الناس على 4 ما يكونوش عارفينها. ميمكن ليش نشرحها في نص ساعه ولا ساعه حيت هو سي ان كور كيتعطى في لي فاكولتي وفي داكشي، ولكن ماشي مشكل نعطيكم غير واحد النبذه على كيفاش بانت البنكه النهار الاول، باسكو سي بيان انني نقول لكم هاد الحويجات حيت غادي يعاونوني باش نشرح لكم شي حوايج اخرين. قبل ما يكونوا الفلوس كان سكون ابل لو تروك، يعني كنعطيك جمل وكتعطيني كونتر بارتي شي حاجه اللي حنا قدرناها باللي كتساوي جمل، داكوغ. من بين الحوايج اللي كانوا كيتبادلوا بهم الناس كان الذهب، وكان هو اون فادير لا ماتيير اللي فهمتيني اللي ساويه بزاف في لو تروك. فاش بنادم ولا كيتبادل وكيبيع ويشري بالذهب، ناضوا واحد ثله من الناس كرياو سكون ابل بحال قلتي دي كراج، واحد الكراجات. الخدمه ديالهم شنو هي يشد لك الذهب ويخزنوا لك ويخليه اون سيكوريتي باش انت ما يتشفرلكش الذهب. يعني مثلا انا عندي واحد الكميه معينه من الذهب تقدر تشفر ليا في الدار، دوكو شنو غندير لها؟ غندير عندك الكراج بيان سور ما كيحطيهاش ليا فابور، كيحضيها ليا موينه واحد لا ريمونيراسيون، داكوغ. فاش كنحط عنده مثلا 2 كيلو ديال الذهب كيعطيني هو واحد الورقه فيها 2 كيلو ديال الذهب. دونك غدا انا فاش كنمشي نشري شي حاجه وكيطلب ليا فيها مولا 2 كيلو ديال الذهب، ما كنديش الذهب 2 كيلو معايا نهزها وغادي ولو ريسك باش انا نتشفر اكسيتيرا. كنعطي لك السيد ديك الورقه اللي فيها 2 كيلو اللي هي كتاتيستي بلي بصح عندي 2 كيلو ديال الذهب، هو كيعطيني السلعه ديالو. دونك هو il peut récupérer 2 كيلو ديال الذهب ديالو الا دا غير ديك الورقه عندك السيد وغادي ريكوبيرها مول الكراج تو سامبلومون. تبعي معايا ديك الورقه هي الفلوس ديال دابا. اي سوسي دي كو اي ورقه ديال الفلوس عندك في جيبك كاين ليكيفالون ديال الذهب ديالها محطوط في واحد البلاصه باغ داك البلاد اللي عطاك داك البيه. مثلا عندك انت 10 دراهم مغربيه ولا مثلا عندك 100 درهم مغربيه، راه واحد الكتله ديال الذهب محطوطه في واحد الجهه باغ المغرب. سي سكي لاس سي سكي دون داك لو بيي لا فالور ديالو. دونك اللي عنده مثلا رغبه انه يتعمق في هذا الشيء يمشي يقلب في جوجل، وانا غير باش تبداو لا غونشيرش ديالكم غنحط لكم واحد الليفر غراتوي في لا ديسكريبسيون، بداو القرايه فيه بعدا وكملوا ابخي لا غونشيرش ديالكم. هاد لو موديل هو اللي بقى غادي مع الوقت ولا دابا سميتو لي بونك. البنكه واحد الاورغانيزم كيحط لك الفلوس، كتحط الفلوس ديالك عنده، هو كيسيكوريزيهم، تيقول لك ها انت هما الفلوس عندي وقت ما حب الخاطر غتلقاهم.
ما يمكنلكش تمشي للبنكه وانت عند بالك ما كاينش الفلوس. يعني ديما كتمشي للبنكه كتقول لك غتلقى الفلوس ديالك، ولكن هذا لو سيرفيس هذا عنده واحد الثمن اللي هو لي زاجو اللي كنخلصو كل شهر. ابخي بغيتي دي سيرفيس اخرين بيان سور كتخلص عليهم اكثر. تري بيان. دونك نرجعو سيدي لو سيكتور داكتيفيتي في المغرب. دونك خصكم تعرفوا واحد القضيه، هو انه في المغرب لو طو دو بونكاريزاسيون، يعني عدد الناس اللي تايقين في البنكه واللي كيستعملوا البنكه ما كيتجاوز 56%. يعني يلاه فتنا ديفيسيلمون نص بشويه. تري بيان. يقدر واحد يقول لي وا 56% راه بزاف. واش خصكم تعرفوا باللي فرنسا دابا واصلين ل 99%. واش عارفين شنو هي 99%؟ يعني ما كاينش شي واحد ما خدامش في البنكه. يعني اوترومون دي فاش كتكون بونكي وكيجي عندك واحد السيد يحط فلوسو، راك ما كدويش معاه باش تقنعو بلي البنكه راه مزيانه وبلي فلوسك راه تلقاهم. لا، كتمشي معاه نيشان لان نيفو الفي، يعني كتبيع ليه سوا ان كريدي، سوا كتبيع ليه واحد لا غارونتي افي ولا لانديميتي جورناليير، ولا كتبيع ليه اسيورونس. يعني بنادم تجاوز المرحله ديال تقنعو بالبنكه كتبيع ليه لي برودوي ديال البنكه. انت فاش غتخدم في بنكه في المغرب راه كتخدم مع واحد الناس اللي ما تايقينش يخرجوا فلوسهم من الدار. غتدوي مع واحد الناس اللي ما يمكنليش يسوسكريفي اسيورونس في. صعيب، خاصك ماشي تقنعو، خاصك واقيلا تخلص عليه باش انه ياخذها. اي دوكو لونجو اللي تيكون عندك هنا سي كو tu auras affaire à des gens qui ne sont pas vraiment in par rapport à la banque. هذا من جهه. من جهه اخرى ثقافه البنكه ما عندناش في المغرب. خاصكم تعرفوا باللي في parmi les grands enjeux de البنكه فاش يلاه بانت سي كو كان خاصها تجبد لينا دوك الفلوس اللي كانوا الناس ولا لي ميناج حاطينهم في دارهم. اوترومون دي جليجه بحال دابا انت مثلا ما كتثق في شي واحد حاط الفلوس عندك في الدار، حاط مثلا 6 المليون مثلا. بالنسبه ليكونومي ديال البلاد ديك 6 المليون راها ناعسه. حبذا لو يشدها واحد لانفيستيسور يخدم بها، فهمتيني، ويخرج لنا منها ستادير ان بروجي ولا شي اون فالور اجوتي ليكونومي ويكونتريبيو بار كونسيكون في البي بي ديالنا. دونك البنكه بارمي لي غون زونجو ديالها شنو هي انه داك لو ميناج اللي ما كيخرجش فلوسو ولا ديك الفلوس اللي عندنا تحت الجليجه ولا اللي ما يمكن ليها ما كيستافدش منها باردون اقتصاد البلاد، خاصك تشدك نتايا وتلعب لك على دماغك وتقنعك باش ديك 6 مليون تجيبها لي انا كبنكه. ابخي انا اش غندير ليها؟ فاش غتشدها من عندك انت غنقولك شوف وقت ما بغيتيها اجي خذها مزيان، تفكيت منك انت باش انا غادي نضمن لك لا سيكوريتي الفلوس كتخلص عليها واحد شويه. كيف عطيتيني 6 مليون ولكن ما غتاخذ 6 مليون، انا غنربح معاك ديك 6 مليون بلوس لي زاجور غتخلص عليها نتايا. دورة كوطي 6 مليون انا ما نخليهاش عندي في لاجونس، خصني نعطيها لواحد باغي كريدي كونسوماسيون ولا نعطيها لواحد باغي كريدي ايمون ولا نعطيها لمقاول باغي يشري ماكينه. داك الكريدي ما كنعطيهش فابور بيان سور، كنعطيه موينون دي زانتيغي. سكيفي انا ديك 6 مليون فاش دخلتي عندي للبنكه ربحت معاك نتايا وربحت معاه هو اللي واخد كريدي ورابح اون بلوس انني دخلت واحد لاصوم المارشي ايكونوميك حيت في صالحنا كاملين ان الفلوس تروج. الفلوس فاش كتروج سافا دير بزاف د الحوايج، زانفيستيسمون، الخدمه، الربح اكسيتيرا. هادشي غير باش تفهموا. مانتنون بور ترافايي دون اون بانك ميمكنليش انا نجي ونقول بغيت نخدم في بنكه حيت البنكه عندها دي كومبيتونس. تري بيان، انا نقدر نلخصهم لك في ثلاثه. الا عندك 3 كومبيتونس راك خدمتي في البنكه، فهمتي. برومييرمون يكون عندك ان بون فرونسي، يعني بنكه ميمكنلكش انت كتقول لي وكتب لي ليتر دو موتيفاسيون وباغي تخدم في بنكه، انت ليتر دو موتيفاسيون ما قادرش تكتبها بالفرنسي. ميمكنلكش انت مثلا كتقول وا الدراري شكون يصاوب لي السي في ولا ما كنعرفش نخدم بالاكسل وباغي تخدم في بنكه. البنكه راه غتخصك تصيفط دي كوريي، غادي خصك تصيفط دي زيميل، غتبقى تتعامل مع شركات، غتتعامل مع الناس اللي شويه قارين، مع موظفين، مع كذا. ميمكنلكش انت ما قادرش كدير دي فوت اورتوغراف ولا فرونسي عندك شويه ملعتمه وباغي تخدم في بنكه، امبوسيبل. دوزيامون غادي خصوك يكون عندك لي نوسيون دو ليكونومي، تكون ماشي ضاليه في ليكونومي ولكن تكون اليز، عارف شنو هي لانفلاسيون، عارف شنو هو كيف ما قلت لكم هذا الكتاب اللي خليت لكم في سميتو في لا ديسكريبسيون ليستوار د لا موني، عارف كيفاش جات البنكه، عارف شنو هي البنكه، عارف الخدمه د البنكه شنو هي، عارف
عارف لي تيب دو كريدي، عارف مثلا شنو هو الطو دانتيغي اكسيتيرا، تكون اليز مع هاد لي برينسيپ. يعني واحد فاش غادي يجي يدير لك اون فورماسيون في لا بنك ما يلقاكش فهمتيني، يلقاك جليجه كاع في مره ما عارفش شنو هي اسيورونس، فهمتي، تكون كيف ما كان الحال شويه عاتق الموقف. راه كيف ما قلت لكم راه الفو فير دي ريشيرش على البنكات، تقرا مزيان، حيت ما يمكنلكش تخدم في بنكه وانت ما قاريش عليها باش تكونوا واضحين. فاش نقول قاري عليها ماشي بالضروره دير فورماسيون في لا تكنيك بونكير، لا، يقدر يكون عندك ديبلوم واحد اخر وتخدم في بنكه، حيت البنكه فاش كتشدك كدير لك فورماسيون. داكور. اي اون بارلون دو فورماسيون راه خصكم تعرفوا راك واخا تكون خدام مثلا في كريدي اغريكول، راه الخدمه في كريدي اغريكول بوحدها والخدمه في بنك بوبولار بوحدها، راه كل بنكه عندها قرايتها بوحدها. راك تقدر تكون واحد لوبيراسيون امبوسيبل في بنكه كيف ما تقدر تكون ديك لوبيراسيون كدير في بنكه اخرى، عادي جدا باش تكونوا عارفين. اي لا تروازيام كومبيتونس اللي هي لا جي ار سي ولا لا جيستيون ريلاسيون كليون. يعني فاش غنجيبك انا ما نحتاجش نقري كيفاش خصك تتعامل مع كليان معصب، ما نحتاجش نقول لك كيفاش كيتعاملوا الناس مع كليان خاصو شي حاجه، ما نحتاجش نقريك لا سامباتي، ما نحتاجش نقريك كيفاش تبيع ان برودوي، هادشي ما خصنيش نقري لك، خصو يكون عندك الداخل. ما يمكنش تكون نتايا منغلق وما عندكش مع الناس، فهمتي. يعني لا جيستيون ريلاسيون كليون خصك تكون عندك اكيز، يعني ضابطها. ومن بين الحوايج اللي غادي يعلموكم ولا يكونوا يلعبوا في صالحكم باش انكم تخدموا في بنكه وباش ان البنكه ما تبقاش بزاف تحكر عليكم في لونتروتيان واش عندك لا جي ار سي ولا لا، وهي خدمه في سونتر دابيل، حيت السونتر دابيل هي المدرسه اللي غتعلمك لا جي ار سي في اقصى حدودها. يعني الا خدمتي في سونتر دابيل الكليان غيولي عندك بحال شرب الماء، كليان معصب تخدي لي زوبجيكسيون هادشي كامل غتعلمو في سونتر دابيل بشهاده فهمتي خبراء في لا ريسورس هيومان. بارفي. هذا فيما يخص ستادير لي كومبيتونس اللي خاصك باش تخدم في بنكه. ماتنون كيفاش تخدم في بنكه؟ اول حاجه خاصك تكون عارف باللي كاين الفرق بين بنكه وبنكه. يعني باش انني غنفعلو السيفي ديالي لواحد لا بنك معينه غنكون عندي واحد الفكره واش غنتقبل ولا لا. كاينين دي بنك مثلا اللي كيسيبليو غير اصحاب رؤوس الاموال والشركات الكبار وداك الشيء. دونك انا الا كنت واحد شويه ضعيف وكذا وعندي المسار ديالي متواضع وما كاينش شي كنيه معينه انسي دو سويت وداخل غير بلي كومبيتونس ديال داك الشيء كامل، صعيب عليا تلقى بلاصه في هاد البنكه مجالا سون سيتي لي نو. كيف ما كاينين البنكات مثلا اللي كيسيبليو لي جون، دونك هادوك البنكات اللي كيسيبليو لي جون الا كنت انا في عمر مثلا 22 عام 23 عام صيفط لهم شي سيفي شويه مستيلي اوتوماتيكمون جو سري ادابتي لك لو بروفيل. كاين شي بنكات اللي كيسيبليو ستادير لي لا ترونش داج 30 عام 35 عام لي سالاريي اكسيتيرا، فهمتي. دونك انا فاش كنصيفط السيفي كنعرف راسي من بعدا فهمتيني بريالابلومون واش ديك البنكه بعدا باغاني ولا ما باغانيش. كاين بارمي لي كريتير اخرين لو نومبر داجونس. بنكه اللي عندها اجونس في بنكه اللي عندها مثلا اكثر من 1000 اجونس في المغرب هذيك كتركروتي بزاف، يعني غنصيفط السيفي غيتشد، فهمتي. جاي دي شونس انني ندوز الكونكور انني ندير. بنكه اللي عندها واحد العدد قليل ديال لي بنك ديال لي زاجونس في المغرب وما كتبنيش لي زاجونس بزاف، سا فدير اني با اون اكسبانسيون، سا فدير il recrute moins، سا فدير انا الا صيفط السيفي وسط داك المليار اللي مصيفطين السيفي ديالهم صعيب باش انا تجيني النوبه. دونك كنصيفط لها السيفي وكنسى، فهمتي. ولكن فاش كتكون بنكه هكا اللي كنشوفها عندها لي زاجونس فيما مشاو هذيك كنعرف بلي عندي حظوظ ان يعني كنبقى نبوستولي ليها بزاف. المهم هادو سو سون توس دي كريتير الواحد خاص يرد ليهم البال قبل ما يصيفط السيفي ديالو لشي بنكه معينه. داكور. ابخي كيفاش تصيفط السيفي ديالك لبنكه معينه؟ النصيحه الاولى غتحاول تيفيتي عليا لي سيت دو ريكروتمون. علاش؟ حيت السيت دو ريكروتمون اش كيدير؟ كيحط لك بلي هاد البنكه كتريكروتي وداك اللين اللي كيحط لك كيصيفط لك للسيت ديال البنكه باش انك تصيفط السيفي، ساشون كو ديك الوقيته هي اللي ريكروت با. اي دايوغ في لاشين عندي درت انترفيو مع ان بونكي هضرنا على البنكه الاسلاميه، راه يمكن لكم تشوفوا لا فيديو الا بغيتو. فاش ما بين الحوايج اللي قال لك واحد النهار انا كنتعجب ان البنكه ديالي كتريكروتي فيسبوك ساشون كو حنا ما وصلنا حتى شي ايميل بلي كاين ان ريكروتمون. دونك il faut faire attention. الا بغيتي تبوستولي للبنكه دابا اغلبيه لي بنك تياخذوا لي سيفي بار انترنت، وي سي فري، ولكن ا كونديسيون تبوستولي عندهم في لو سيت انترنت. دونك انا كنمشي للسيت ديال البنكه اوفيسيال بامبورط لا بنك، في اي سيت ديال البنكه تيمكن لك تكريي ان كونط، وفي اي سيت ديال البنكه كاين واحد لا بارتي سميتها ريكروتمون. كتدخل ديك ريكروتمون تو سامبلومون كتلقى كاع لي زوفر اللي كاينين وكتشوف لوفر اللي عندها اللي ادابتي لو بروفيل ديالك كتلوح ليها لو سي في ديالك تو سامبلومون.
هاد العمليه خصك تكررها بواحد المعدل ديال مره في كل 15 يوم. تقدر ديرها كل نهار، ديرها كل نهار، حيت البنكه كيوصلوا بزاف لي سي في كل نهار. الوقت اللي تيكونوا باغيين يركروتيو كيختاروا 1000 ولا 2000 ولا 3000 ولا 10000 الاخرى، ما كيرجعوش هما لجونفي يشوفوك انت صيفطتي السي في ديالك. اي بويسكو شاك جور كيتصيفطوا لي سي في، سكيفين جا السي في اللي صيفطتي هادي 4 شهور راه ماشي، راه هو كيولي في الرتبه واقيلا المليار. دونك انا اش غندير باش تكون انتيليجون؟ كل 15 جور نحط السي في ديالي في كاع لي بنك. هاد العمليه غتاخذ ديك ساعتين ونص على ابعد تقدير. دونك كندخل لكل بنكه وكنصيفط السي في ديالي تو سامبلومون. ثانيا كاين لا فوا بوستال باركوري، كنصاوب واحد لي زونفلوب، كل انفلوب فيها لي دوكيومون ديالي، اي دوكيومون يمكن يطيح لك على راسك، اتيستاسيون دو طرافاي ديالي اللي كنت فايت خدام، لي ديبلوم ديالي، الشهاده ديال الباك ديالي، لو سي في ديالي، ليتر دو موتيفاسيون ديالي، فوتوكوبي د لا كارت ناسيونال، انسو دو سويت. المهم اي حاجه يمكن لها تلعب معايا كنحطها، وتنشد ديك لونفلوب كندير فيها لادريس ديال لو سياج سوسيال ديال البنكه وكنمشي نصيفطها لي بنك. وكاين لا تخوازيام ولا لو تخوازيام تيب دو ريكروتمون هي با ريكومونداسيون. فاش كيكون واحد خدام في البنكه كيريكومونديك للشيف داجونس، كيريكومونديك للشيف سيكيوسار، كيريكومونديك بوتيتر الريجيونال، وكدوز ان اوتروتيان وكتدخل ديريكتومون لاجونس. هاد المساله كاينه واخا قليله ولكن كاينه بزاف الناس خدموا فيها. ابخي بالنسبه للبنكه الناس غيسولوني على لو سالير. تري بيان، دابا ايفيكتيفمون الناس اللي كيدخلوا ككونسيي ولا كيسي لو سالير هابط بزاف، ولكن خصكم تعرفوا واحد القضيه، الخدمه في البنكه ماشي واحد الخدمه اللي رونطابل سور لو كور تيرم. يعني الا كتقلب انت على خدمه بان سالير ديال 12000 ديما من النهار الاول، البنكه ماشي بلاصتك. البنكه الا بغيتي تطفروا فيها خصك تكون عندك الوصول باغي تضرب فيها واحد السنوات عديده، سكون ابل لا كارير. دونك البنكه لو سالير فيها هابط فاش كتدخل، ولكن كتستافد برومييرمون من لو كوتي سوسيال. يعني ولادك الا تيقراو راه كيخلصوا عليهم المدرسه، الكونجي ديالك كيخلصوا عليك، ولات لك المراه ما كتكلف بوالو، شنو اخر، الا مرضتي، الا بغيتي تشري دار، الا بغيتي تشري طوموبيل اكسيتيرا. دونك السوسيال عندهم طالع بزاف لدرجه انكرويابل. داكور، كاين لي بونك اللي كيقتطعوا لك كل شهر باش نهار كتخرج من التريت كتلقى واحد 70 مليون 80 100 مجموعه لك هذه واجده كتسناك، هذه ما فهمتي داخله لك فهمتي. المهم البنكه سي لا كارير. الا كنتي باغي تدخل الخدمه باش تضرب من الاول 10 درهم راه ما كايناش، البنكه ما فيهاش لي بريم. داكور، اي لو سالير هابط. بار كونطر فاش تنقول لكم لا كارير راه خصكم تعرفوا واحد القضيه، انه بالنسبه مثلا فاش كتطول مع البنكه راه كاين لو سالير كيقدر يبدا ب 13000 درهم بار موا ويمشي حتى ل 25000 بور لي شارجي دافير دونتربريز ايون مثلا واحد 2 à 3 à 5 ans d'ancienneté ولا حتى 10 سنين كاع. يعني من عامين ديال لونسيانتي كتولي تلعب في 13000 25000 الا كنتي كتلعب على ستادير كومون ديراج في لا بونك ريزو. داكور، الا كنتي ان كونسيي اون جيستيون دو باتريمون، داكور، الا كانت عندك مثلا شويه ديال ليكسبيريونس، هنا كتولي تلعب ما بين 12000 حتى 30000 درهم، يعني ما بين 12000 درهم حتى 30000 درهم ديال الصالير. كتقدر تلعب مثلا ما بين 8000 حتى 10000 درهم بور لي جيستيونير مثلا باك ولا ميدل اوفيس. دونك هنا ما حد كتقرب ل 10 سنين ديال ليكسبيريونس، ما حد كتقرب ل 27000 درهم دو صالير. داكور، عاد عاوتاني لي ميتيي دونك ديال لو ريكوفرمون، هنا كيمكن لك تبدا من 35000 درهم للفوق entre 2 ans et 5 ans d'expérience ainsi de suite. نخلي لكم لو لين ديال هاد لارتيكل اللي جبت منه هاد لي شيفر باش تقراو اون ديتاي الا بغيتو. سي ان ارتيكل في بار لو ريفونو ليكونوميست. داكور، وهنا كيبين لكم انه كتدخل البنكه بصالير محقور وي، ولكن اذا كنتي تشوفيز لا كارير راه يمكن لك توصل لدي صالير ماشي انكرويابل، لي صالير تنقول لك عمرك ما تحلم بهم في لا فونكسيون بوبليك. داكور، الوغ ابار لو صالير و بيان سور تو سكي كارير، كاين حاجه خايبه اخرى اللي هي لو ستريس. البنكه سي ان ميتي كي تري ستريسون، راك كتجي كل صباح مكره، تنقول لك مكره هي مكره، يعني نفس الحاجه اللي درتيها في 2014 كدير في 2066 مكره، الكليان اكسيتيرا كتعاود نفس لوبيراسيون، لو ستريس ديال واش تخرج لك لاكاس مزيانه ولا لا انسي دو سويت. دونك سي ان ستريس، الا ما عندكش واحد لا كاباسيتي ديال انك تدير لو ستريس، الا كنتي مفشش في داركم، الا كنتي واحد السيد اللي معكاز، الا كنتي واحد السيد اللي كتعصب، نسى البنكه. داكور،
بالنسبه لحاجه اخرى رغم لي نيجاتيفيتي ديال البنكه شنو هي لا تكنيسيتي سي ان ميتي كي تري تري تكنيك. يعني راه كطلع عليك قرايه في راسك وانت ما تعاود تقرا حتى البنكه راه كل سيمانه كيوصلك امين فين بروسيدور. يعني خاصك تكون قابل انك تقرا وتزيد تقرا وتزيد تقرا. ما بين الحوايج الزوينه نقدروا نزيدوا عشان البنكه ديال اللغه مثلا التوقيت الاداري زوين. ابخي كاين ان سافوار فير اونيك لو فيت انك تعلم لا تكنيك بونكير وتولي ميتريزيها كتولي شويه بريفيليجي كتحس براسك قاري شي حاجه اللي ما قاريهاش شي واحد. tu maîtrises pardon ان دومين اللي مزيان كيف يمكن لك مثلا تقلب على راسك مع ليزانفيستور. كاين دابا بحال دابا اصحاب رؤوس الاموال اللي خاصهم غير اللي يكون فاهم اللي يوجد لهم البورصه ديال الكريديات ونيغوسي لهم دي زافير وكتاع مع البنكه. كيجيبك انت كيقول شحال كتعطيك كاع البنك 12000 هكا سيدي 25000 ولكن تغيز لي الشغل نبغي اي روسه اللي دفعتو يتقبل كتقول انت واخا تشد ليه لابارتي كونطابل كامله. مثلا هذا ستنتوي وكنعرف الدراري داروها. ولا مثلا من لاجونس تخدم في السياج ديال بنكه اخرى فهمتي. كاين مثلا انت خدام مع البنكه اكس كتمشي عند البنكه ايكغيك كتدوموندي ان اونتروتيان بوغ ترافايي في السياج كاريمون وكتخدم مصاريف طالع بزاف. مثلا حيت الخدمه في السياج في بنكه راه ماشي بحال الخدمه في اجونس انسي دو سويت. دونك بوغ ريزومي نعطيكم دي كونساي الا باغي تخدموا في بنكه. دو كونساي نعطيكم شكل. اول حاجه خاصكم تقراو لو ماكسيموم دانفورماسيون على لو سيكتور بونكير. تمشي لداك لونتروتيان وانت فهمتيني شنقول لك راسك طردك لي زانفورماسيون على البنكه. دوزيامون خاصكم تعاشروا ولا تصاحبوا مع ناس خدامين في البنكه. كي تدخلوا دي جروب ديال الناس خدامين في البنكه ديال باج الناس خدامين في البنكه فيسبوك تعاشر مع البنكي ديالك تاخذ معاه قهوه يدويلك على القوالب. الناس قالك هادوما تمكن ادرى بشي بها. فوالا نتمنى ان هاد لا فيديو عاوناتكم وعطاتكم فكره على واش تقدروا تخدموا في بنكه ولا لا. عندكم شي سؤال عنده علاقه بالخدمه في لي بنك ما تطرقش ليه خليوه لي تحت في لي كومونتير ولا في مجموعه ديال فيسبوك. مازال جايين دي سوجي وحدين اخرين ان شاء الله وليا في راسكم. خير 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 بون كوراج ا توس.